Donc d'abord, Inch'Allah, nous devons I15, ou l'intégrale numéro 15. Donc l'intégrale numéro 15. Donc on a cité, on a l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 2 dial cos x, fois sinus x dx. D'accord. هادشي شحال كيساوي هنا هادشي هذا، دونك هادشي كيساوي هنا l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 2. اشنا هي cos x؟ كنعرفو بان cos x هي لا ديريفي ديال السينوس صافي. دونك كنعرفو بان لا ديريفي ديال السينوس سي كوا؟ سي لا كوسينوس فوا سين x دي اكس. وهادو اخوتي هادي كنعرفو البريميتيف ديالها. دونك كيما قلنا البريميتيف ديال u prime de x fois u de x à la puissance n. اشنا هي البريميتيف ديالها؟ هي u de x à la puissance n plus 1 sur n plus 1. دونك البريميتيف ديالها هادي اشنا هو u de x في هاد الحاله هو sin x، واشنا هو n هو 1 صافي. دونك البريميتيف ديال هادي سي كوا؟ دونك سي sin x، داكور، sin x le dos au carré sur 2 صافي. مزيان داكور. دونك بنياش التالياش دو 0 jusqu'à pi sur 2 صافي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا سينوس au carré ديال pi sur 2 داكور sur 2 ياك ناقص سينوس au carré ديال 0 ياك sur 2. مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك هادشي غادي يعطينا دونك سينوس ديال بي sur 2 كنعرفوها هي 1، دونك 1 au carré sur 2 moins sinus ديال 0 كنعرفوها هي 0، دونك 0 au carré sur 2. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 1 sur 2. Pourquoi? Parce que هادي هي 0 دونك مشات 1 au carré sur 2 c'est 1 sur 2. Donc finalement I15 كتساوي هي 1 demi. ماشي. دابا ندوزو ل I16. دونك I16 شنو عطاونا فيها؟ دونك I16 اشنو عطاونا؟ Donc I16, l'intégrale numéro 16, donc on a l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 3 dial h dial 2 moins cos 3x dx. دونك هنايا غادي نطبقوا واحد القاعده فين كاينه شفناها كتقول لينا l'intégrale de a jusqu'à b ديال f de x plus g de x dx كتساوي l'intégrale de a jusqu'à b ديال f de x dx plus l'intégrale de a jusqu'à b ديال g de x dx. نطبقوها هنا. دونك هادي شنو غادي تعطينا؟ en appliquant cette propriété là غادي تعطينا l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 3 ديال 2 dx plus, attention, plus ما نديروش moins غادي نديرو plus l'intégrale de 0 jusqu'à p sur 3, c'est-à-dire غادي نطبقوا la propriété هذه كيف ما قلنا ديال cos 3x ou la moins cos 3x d'accord dx. donc كيما قلنا l'intégrale primitive ديال i constante هي constante fois x. primitive ديال i constante هي ديك الكونستانت تضربها في x. donc البريميتيف ديالها شنو هي جوج x صافي، يعني جوج مضروبه في x من 0 حتى بي سور 3 صافي. مزيان. هادي غادي نطبقوا هاد القاعده. دونك غادي نطبقوا القاعده ديال l'intégrale de a jusqu'à b ديال الفا فوا f de x dx كتساوي الفا في l'intégrale de a jusqu'à b ديال f de x dx داكوغ. دونك غادي نطبقوا هاد القاعده هنايا صافي. c'est-à-dire غادي تعطينا موان l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 3 ديال cos 3x dx. اوكي ماشي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ دونك غادي يعطينا دونك غادي تعطينا جوج مضروبه في بي سور 3
ياك موان 2 فوا 0 موان اتونسيون غادي نفتحوا واحد البارونتيز ولا ماشي نفتحوا واحد البارونتيز غادي نحددوا البريميتيف ديال كوس 3 اكس قلنا اشنو هي البريميتيف ديال كوس ا اكس بلس بي هي واحد على ا في سينوس ا اكس بلس بي دونك اشنا هو ا في هذه الحاله هو 3 وشنا هو بي في هذه الحاله هو 0 داكور دونك اون ابليكون سيت بروبريتي لا البريميتيف ديال كوس 3 اكس اشنا هي واحد على 3 ياك فوا لا سينوس ديال شنو ديال 3 اكس bien sûr de 0 jusqu'à pi sur 3 صافي مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك هادي مشات ل 0 هادي غادي تعطينا 2 بي sur 3 داكوغ مزيان موا نحل واحد لا بارونتيز دونك هذا 1 sur 3 في سينوس ديال 3 فوا بي sur 3 d'accord moins 1 sur 3 fois sinus ديال شنو ديال 3 fois 0 ماشي دونك هادشي شنو غادي يعطينا 2 بي sur 3 ياك moins 1 sur 3 sinus 3 fois بي sur 3 هي شنو هي بي ناقص نديروها بين قوسين باش نعرفو نميزو ناقص 1 على 3 السينوس ديال شحال السينوس ديال 3 في 0 اللي هي 0 ماشي داكور دونك هادشي شنو غادي يعطينا 2 بي sur 3 ناقص 1 sur 3 فوا السينوس ديال بي كنعرفوها هي 0 ناقص 1 sur 3 فوا السينوس ديال 0 كنعرفوها هي 0 دونك 1 على 3 في 0 هي 0 ناقص 1 على 3 في 0 هي 0 دونك هذا مشى غادي تبقى ليك شحال غادي تبقى ليك 2 بي sur 3 دونك فينالمون يسايز كتساوي 2 بي sur 3 مزيان دونك ان شاء الله دابا دونك دابا غادي ندوزو ل 17 انتيغرال نيميرو 17 دابا انتبه معايا الله يرحم الوالدين غادي نطبقوا واحد القاعده ديال الحساب المثلثي صافي دونك هادي ما يمكن نخرجوها الا بهاد القاعده هادي غادي نوريها لكم دابا ان شاء الله دونك عندنا لانتيغرال de 0 jusqu'à pi sur 4 ديال cos au carré x dx مزيان شوف معايا الله يخليك حنا كنعرفوا بانه من السيزيام من لو كور ديال كالكول تريغونوميتريك في السيزيام باللي cos de x كتساوي هي cos au carré x ياك ناقص sin au carré x صافي مزيان داكور وكنعرفوا بانه سينوس او كاري اكس من التاسعه كنعرفوا بانه هاد القاعده كنعرفوها من التاسعه انه سينوس او كاري اكس بلس كوس او كاري اكس كتساوي 1 صافي مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا غادي تعطينا باللي السينوس او كاري اكس ياك كتساوي 1 كوس او كاري اكس نديوها للجهه الاخرى تولي هي موان كوس او كاري اكس صافي دونك نعوضو السينوس او كاري ب 1 موان كوس او كاري اكس في هاد ليكسبرسيون هادا يتولي لنا كوس دو اكس كتساوي كوس او كاري اكس ياك موان نفتحو لا بارونتيز اتونسيون 1 موان كوس او كاري اكس اوكي مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك غادي يعطينا كوس او كاري اكس ياك ندخلو الناقص ونحيدو الاقواس دونك غادي يتبدل هاد داخل الاقواس الاشاره دونك غادي تولي لنا موان 1 بلس كوس او كاري اكس مزيان دونك كوس 2 اكس شحال كتساوي هي شحال هي كوس او كاري اكس بلس كوس او كاري اكس اللي هي 2 كوس او كاري اكس ياك موان 1 داكور
Donc cos au carré x شحال كتساوي دونك كتساوي نجيبو موان 1 سور الجهه الاخرى تولي 1 دونك دو كوس او كاري اكس نجيبو موان 1 الجهه الاخرى تولي لنا كوس دو اكس بلس 1 دونك فينالمون كوس او كاري اكس كتساوي كوس دو اكس بلس 1 سور 2. هاد القاعده خويا راه شفناها في سميتو شفناها في السيزيام في لو كور ديال الكالكول تريغونوميتريك دونك كنذكركم بها وكنطلب منكم الله يخليكم انكم تراجعوا الكور ديال الكالكول تريغونوميتريك ولكن دابا حنايا وضحنا هذه مزيان داكوغ دونك ملي كيعطيك لانتيغرال ديال اي ديال من ا حتى بي ديال كوس او كاري اكس كتخرجها ديما بهذه الطريقه هذه داكوغ اوكي ملي كيعطيك مثلا ديال سينوس او كاري اكس دونك هنايا كتجيب هذه الجهه الاخرى ياك كتولي عندك كوس او كاري اكس كتساوي ا موان سين او كاري اكس وكتعوضها هنايا داكوغ وكتولي عندك هنا سين او كاري اكس كتساوي ا موان كوس اثنان اكس سور 2 صافي المهم هنايا كوس او كاري اكس غادي نعوضوها باش غادي نعوضوها بهذا التعبير هذا صافي اوكي دونك هادشي شنو غادي يساوي لينا غادي يساوي لنا لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4 ديال كوس دو اكس بلس 1 سور 2 تي اكس دونك هادشي شنو كيساوي لنا دونك كيساوي لنا لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4 ديال شنو دونك نفرقو المقام على هاد الجوج هادو دونك غادي يعطينا كوس دو اكس سور 2 بلس 1 سور 2 دي اكس مزيان دونك هادشي شنو غادي يساوي لينا دونك نطبقو هاد القاعده هادي دونك l'intégral de a jusqu'à p ديال f de x plus g de x dx كتساوي l'intégral de a jusqu'à p ديال f de x d de x plus l'intégral de a jusqu'à p ديال g de x dx صافي دونك سي بانال دونك هادشي باين دونك كيساوي نطبقو هاد القاعده هنايا دونك كتساوي l'intégral de 0 jusqu'à p sur 4 ديال cos ديال de x sur 2 ياك dx ياك plus l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 4 ديال شنو ديال 1 sur 2 dx مزيان دونك هادشي شنو كيساوي لينا دونك كيساوي لنا l'intégrale de 0 jusqu'à pi sur 4 ديال شنو دونك هنايا غادي نكتبوها ديال الشكل ديال 1 sur 2 ياك فوا كوس 2 اكس صافي دونك خرجنا هاد 1 سور 2 برا ديال لانتيغرال طبقنا هاد القاعده هادي صافي مزيان دونك دي اكس بلس دونك لانتيغرال ديال اي كونستونط هو ديك لا كونستونط فوا اكس دونك لانتيغرال ديال 1 سور 2 هي 1 سور 2 فوا اكس بيان سور دو 0 جوسكا بي سور 4 دونك هادشي شنو كيساوي لينا دونك كيساوي لنا 1 سور 2 ياك دونك l'intégral ديال cos de x كنعرفو بان لا بريميتيف ديال cos ax plus b هي 1 sur a fois sinus ax plus b دونك اشنا هي البريميتيف ديال جوج x نطبقو هاد القاعده هادي اللي قلناها دابا دونك غادي تعطينا 1 sur 2 fois sinus de x de quoi de 0 jusqu'à pi sur 4 plus bien sûr donc هادي شنو غادي تعطينا دونك غادي تعطينا 1 sur 2 fois pi sur 4 moins 1 sur 2 fois 0 دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك غادي يعطينا 1 sur 2 fois دونك هادي شنو غادي تعطينا هادي دونك هادي غادي تعطينا d'accord oui دونك غادي تعطينا 1 sur 2 sinus 1 sur 2 sinus ديال 2 fois pi sur 4 moins 1 sur 2 fois sinus ديال 2 fois 0 مزيان دونك نكملو on continue دونك اشنو غادي يعطينا هادشي باردون دونك هادشي غادي يعطينا بلس 1 sur 2 fois pi sur 4 هي pi sur 8 صافي moins 0 دونك هادي مشات صافي دونك هادشي شنو غادي يعطينا غادي يعطينا 1 sur 2
facteur de 1 sur 2 fois sinus 2 fois pi sur 4 égale شنو هي pi sur 2 صافي moins 1 sur 2 fois شنو fois sinus ديال 2 fois 0 اللي هي sinus 0 صافي مزيان plus pi sur 8 داكوغ مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك هادشي غادي يعطينا 1 sur 2 facteur ديال 1 sur 2 fois sinus pi sur 2 اللي هي 1 moins 1 sur 2 fois sinus ديال 0 اللي هي 0 مزيان plus pi sur 8 دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك هنا غادي تعطينا 1 sur 2 moins 0 دونك هي 1 sur 2 دونك غادي تعطينا 1 sur 2 وهنا في الداخل ديال الاقواس غادي تعطينا 1 sur 2 باسكو هذا مشى ل 0 هنايا 1 sur 2 دونك 1 sur 2 moins 0 هي 1 sur 2 plus pi sur 8 دونك فينالمون اي 17 شحال غادي تساوي لنا غادي تساوي لنا هي 1 sur 4 plus pi sur 8 صافي دونك حنا سالينا حسبنا لانتيغرال 17 صافي دابا غادي ندوزو لانتيغرال 18 دونك لانتيغرال 18 شنو عطانا فيه دونك عطاونا فيه دونك اي 18 نسميوه مثلا اي 18 دونك عطاونا لانتيغرال de 0 jusqu'à 1 ديال شنو ديال 1 sur 1 plus x le tout au carré ياك plus 1 sur 2x plus 1 d'accord مزيان dx داكوغ دونك هادشي شحال كيساوي لينا دونك هنا نفرقو لانتيغرال على هادي وهادي دونك اشنو غادي يعطينا دونك غادي يعطينا لانتيغرال دو 0 jusqu'à 1 ديال 1 sur x plus 1 اولا 1 plus x لو طو كاري بحال بحال بلس لانتيغرال دو 0 jusqu'à 1 ديال 1 sur 2x plus 1 dx متفقين دونك من هادي لهادي طبقنا على القاعده هادي صافي مزيان داكوغ دونك ابخي دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك شوف معايا الله يخليك الا حسبنا مثلا x plus 1 بريم اشنا هي الاشتراك ديال x plus 1 شحال كيعطينا هو الاشتراك ديال x بلس الاشتراك ديال 1 الاشتراك ديال 1 هي صفر حيت هو عدد والاشتراك ديال x كنعرفوه هو 1 صافي دونك 1 نقدروا نعوضو بالاشتراك ديال x plus 1 صافي دونك هادشي شنو غادي يعطينا غادي يعطينا لانتيغرال دو 0 jusqu'à 1 ديال x plus 1 prime ياك sur x plus 1 le tout au carré صافي مزيان dx bien sûr صافي plus l'intégrale de 0 jusqu'à 1 دونك نضربو في 1 على 2 ياك ونضربو في 2 صافي نديرو bien sûr sur 2x plus 1 dx effectivement كتلاحظ من هنا لهنا ما بدلت والو ضربت في 1 على 2 وعاود ضربت في 2 بحال ما درت والو صافي مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا غادي يعطينا لانتيغرال دو 0 jusqu'à 1 دونك هنا نكتبوها على هذا الشكل يعني نكتب واحد الموا هنايا وندير موا هنايا صافي موا x plus 1 prime sur x plus 1 le tout au carré dx صافي مزيان اوكي ما درت والو درت موا هنا وموا هنا بحال ما درت والو يعني الا ضربتي هاد الموا مع هاد الموا يرجع على هادي صافي مزيان بلس لونتيغرال دو كوا دو 0 jusqu'à 1 ديال شنو ديال نقدروا نخرجوا هاد 1 sur 2 على برا ياك ماشي مشكل نخرجوها على برا فوا 2 sur 2x plus 1 شوف اشنا هي 2x plus 1 بخي الاشتراك ديال جوج x زائد 1 هي الاشتراك ديال جوج x زائد الاشتراك ديال 1 الاشتراك ديال 1 هو صفر والاشتراك ديال جوج x كنعرفوه هو جوج صافي دونك جوج نقدروا نعوضوها بالاشتراك ديال جوج x plus 1 صافي مزيان دونك
l'intégrale de 0 jusqu'à 1 ديال شنو dérivé ديال 2x plus 1 sur 2x plus 1 d'accord مزيان dx صافي مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك نخرجوا هاد الموا هادي على برا دونك غادي يعطينا موا l'intégrale de 0 jusqu'à 1 ديال شنو ديال moins x plus 1 prime sur x plus 1 le tout au carré dx صافي مزيان دونك plus 1 sur 2 fois هادي نقدروا نحدوا ليها لا بريميتيف ديالها اشنا هي البريميتيف ديال u prime de x على u de x اون جينيرال هي ال ديال لا فالور ابسولي دو u de x راه تكلمنا عليها ها هي البريميتيف ديال u prime de x على u de x هي شنو هي ال ديال لا فالور ابسولو دو u de x صافي اوكي دونك اشنا هي البريميتيف ديال هادي اون ابليكون سيت بروبريتي لا اشنا هي دونك هي ال ديال la valeur absolue ديال 2x plus 1 d'accord bien sûr غادي نديرو primitive c'est-à-dire entre نديروها بين معقوفتين دونك غادي نديرو من 0 حتى 1 صافي مزيان دونك هادشي شنو غادي يعطينا دونك موا دونك هادي كنعرفو البريميتيف ديالها ما تقولش ما كنعرفوهاش وي كنعرفوها وشفناها دونك كنعرفو بان البريميتيف ديال موا اف بريم سور اف او كاري شنو هي البريميتيف ديال هادي دونك لا فونكسيون بريميتيف ديال هادي اشنا هي 1 sur f صافي مزيان دونك لو بريميتيف ديال هادي هي 1 sur f صافي دونك لو بريميتيف ديال هادي اون ابليكون سيت بروبريتي لا اشنو غادي تكون هي 1 sur x plus 1 صافي دونك لو بريميتيف ديال هادي هي شنو هي 1 sur x plus 1 صافي مزيان 2 0 jusqu'à 1 صافي plus 1 sur 2 دونك هادي نديرو ليها كالكول ديريكت دونك غادي تعطينا ال ديالها شنو ديال 2 fois 1 plus 1 صافي موال ال ديالها شنو ديال 2 fois 0 plus 1 مزيان داكور دونك هادشي شنو غادي يعطينا موا نفتحو البارونتيز نديرو هاد الموا نفتحو البارونتيز ونحسبو هاد البريميتيف هادي دونك غادي يعطينا 1 sur 1 plus 1 ياك moins 1 sur 0 plus 1 مزيان bien sûr plus 1 sur 2 fois donc هادي غادي تعطينا ln ديال لا فالور ابسولو دو 2 plus 1 اللي هي 3 moins ln ديال لا فالور ابسولو ديال 2 fois 0 plus 1 اللي هي ln ديال لا فالور ابسولو ديال 1 صافي دونك هادشي غادي يعطينا moins هادي هي 1 على 2 moins 1 على 1 اللي هي 1 صافي مزيان دونك وهادي غادي تعطينا plus 1 sur 2 facteur ln ديال la valeur absolue de 3 هي ln de 3 parce que 3 est positif moins ln ديال 1 parce que la valeur absolue ديال 1 هي 1 et 1 positif donc هادشي شنو غادي يعطينا 1 sur 2 moins 1 sur 2 c'est moins 1 sur 2 مع هاد الموا غيتولي 1 sur 2 صافي ها هي 1 sur 2 moins 1 هي ناقص 1 على 2 مع هاد الناقص غيتولي هي 1 على 2 صافي plus 1 sur 2 facteur de ln de 3 moins ln de 1 اللي هي 0 صافي دونك هادشي شنو غادي يعطينا 1 sur 2 plus 1 sur 2 fois ln de 3 صافي دونك finalement I18 خرجت لينا هي 1 sur 2 plus 1 sur 2 ln de 3 متفقين دابا ندوزو ل I19 قبل الانتيغرال نيميرو 19 دونك بقاو لنا تقريبا 4 ديال لي زانتيغرال دونك 3 ديال لي زانتيغرال بلا هذا دونك غادي نديرو I19 دونك عندنا l'intégral de 1 jusqu'à l'exponentielle ديال ln3 de x sur x هذا ماشي ln de x à la puissance 3 هذا ln 3 de x صافي بحال قلتي ln de x في ln de x في ln de x صافي dx دونك هادشي شنو كيعطينا دونك هذا هو نيت l'intégral de 1 jusqu'à e ديال
1 sur x fois ln 3 de x, ça fait dx, ça fait, ok. Donc, l'intégrale de 1 jusqu'à e1 sur x, il y a ln de x prime, c'est-à-dire le dérivé de ln de x, fois ln 3 de x dx, ça fait. Donc, là, on a le primitif dialogue. Le primitif dialogue u' de x fois u de x à la puissance n, il y a u de x à la puissance n plus 1 sur n plus 1, ça fait. Donc, il y a n, c'est 3, il y a u, c'est ln de x, ça fait. Donc, le primitif dialogue, c'est quoi? C'est ln 4 de x, yani ln de x, ln de x, ln de x, ln de x, sur quoi? Sur 4, ça fait. Ok, مزيان. Ok, donc de 1 jusqu'à l'exponentielle, ça fait. Donc à chercher ln de 4 de exponentielle sur 4, moins ln de 4 de 1 sur 4, ça fait. Ok. Donc, elle cherche ln de e à fois il y a 1, ln à la puissance 4 de e, il y a 1 à la puissance 4 sur 4, moins ln de 1 c'est 4, c'est 0, pardon. Donc, ln à la puissance 4 de 1, c'est 0 à la puissance 4 sur 4. À 0, 1 à la puissance 4 sur 4, c'est quoi? C'est 1 quart. Donc, finalement, je vais I19, qu'est-ce que ça? Oui, il y a 1 sur 4. T'as frais? T'as frais. Donc, d'abord, on va 20. Donc 20, l'intégrale 20, donc on a I20, il y a l'intégrale de 0 jusqu'à 1, il y a x moins 1 fois exponentielle x moins 1, le tout au carré, dx, ça va. غادي ندير واحد الحساب بسيط. دونك لاحظوا معايا الا درنا اشتقاق اولا لا ديريفي ديال x moins 1 le taux au carré, donc dérivé ديال هادي هو 2 fois x moins 1 prime fois x moins 1. ما تنساوش بلي الاشتقاق ديال u de x à la puissance n هو شنو؟ هو n fois u' de x fois u de x à la puissance n moins 1. Ça fait مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 2 x moins 1 الاشتقاق ديالها هو شنو؟ دونك الاشتقاق ديال ax plus b كيعطينا 1. صافي. دونك الاشتقاق ديال هادي شي كوا؟ شي 1. صافي. fois x moins 1. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 2 فاكتور x moins 1. دونك x moins 1 شنو غادي تعطينا؟ دونك x moins 1 غادي تعطينا هي ننزلوها جوج لتحت غادي تولي لنا 1 sur 2 في الاشتقاق ديال x moins 1 au carré. صافي. دونك نقدرو نعوضو x moins 1 بهاد التعبير هذا 1 sur 2 في الاشتقاق ديال x moins 1 au carré. صافي مزيان. دونك اشنا هي x moins 1 كيما قلنا سي 1 sur 2 ياك فوا اشنو؟ فوا اشتقاق ديال x moins 1 le taux au carré. صافي. fois exponentielle x moins 1 le taux au carré dx. صافي. دونك هادشي شنو كيساوي؟ كيساوي l'intégrale de 0 jusqu'à 1 ديال شنو؟ نخرجو هاد 1 sur 2 على برا. بيان سور غادي نخرجوها بتطبيق هاد العلاقة هادي ياك. دونك 1 sur 2 fois x moins 1 au carré dérivé ديالها fois exponentielle x moins 1 le taux au carré dx. دونك هادي كنعرفو البريميتيف ديالها effectivement. دونك غادي تعطينا 1 sur 2. دونك البريميتيف ديال هادي شنو هي؟ دونك البريميتيف ديال u' de x fois exponentielle u de x هي exponentielle u de x. دونك البريميتيف ديال هادي شنو هو؟ en appliquant bien sûr cette propriété là. دونك غادي يعطينا البريميتيف ديال هادي شنو هي؟
هي exponentielle x moins 1 l'auto au carré bien sûr de 0 jusqu'à 1. Donc هادشي شنو غادي يعطينا هادشي هذا؟ غادي يعطينا 1 sur 2 fois شحال؟ fois l'exponentielle ديال 1 moins 1 l'auto au carré ياك. دونك كنعوضو هنا ب 1 moins l'exponentielle ديال 0 moins 1 l'auto au carré. اوكي مزيان. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 1 sur 2 فاكتور ديال هادي هي 0 دونك غادي تعطينا اكسبونونسيال ديال 0 موان دونك هادي غادي تعطينا موان 1 لوطو او كاري دونك موان 1 لوطو او كاري هي 1 دونك غتولي عندنا اكسبونونسيال 1 دونك هادي غتولي هي الاكسبونونسيال صافي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا 1 sur 2 فاكتور دو 1 موان ليكسبونونسيال باسكو الاكسبونونسيال ديال 0 هي 1 وهادي هي اي 19 صافي مزيان. دابا غادي ندوزو ل 20 انتيغرال. دونك دابا غادي ندوزو لانتيغرال نيميرو 21. دونك عطاونا سيدي l'intégral de quoi? De 1 jusqu'à 2 ديال شنو؟ ديال 1 sur x fois 1 plus ln de x dx. d'accord مزيان. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ دونك كيعطينا دونك هادشي شنو كيعطينا؟ كيعطينا l'intégral de 1 jusqu'à 2. دونك هادي نقدرو نكتبوها على هاد الشكل دونك 1 sur x ياك هادشي كامل sur 1 plus ln de x صافي dx. غتقول لي كيفاش درتي لهادي من هادي لهادي؟ غادي نقول لك طبقت هاد القاعده هادي. شفنا واحد القاعده كتقول لنا بانه من السابع كتقول لنا a sur b fois c راه هي نيت a sur b هادشي كامل sur c صافي. دونك من هاد القاعده هادي هي اللي خلاتنا اننا ننتقلوا من هنايا لهنايا صافي مزيان. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ دونك كنعرفوا بان 1 sur x هي الاشتراك ديال ln de x ياك هي الاشتراك ديال ln de x. ولكن الا درنا 1 plus ln de x prime الا درنا الاشتراك ل 1 plus ln de x شنو غادي تعطينا في نظركم؟ دونك لاحظ معايا الله يخليك. دونك الا درنا الاشتقاق الاشتراك ديال 1 plus ln de x اشنو غادي تعطينا؟ تعطينا هي الاشتراك ديال 1 بلس الاشتراك ديال ln de x. متفقين؟ اشنو هي الاشتراك ديال واحد؟ هي صفر دونك مشات. اشنو هي الاشتراك ديال ln de x؟ هي 1 sur x. دونك 1 sur x نقدروا نكتبوها على الشكل ديال 1 plus ln de x بريم صافي. داكشي علاش كتبنا 1 plus ln de x بريم بلاصه 1 sur x صافي حيت 1 sur x et 1 plus ln de x prime sont pareils صافي بحال sur 1 plus ln de x dx بحال معقول. دونك هنايا هادشي شنو كيعطينا؟ دونك هنايا بسهوله اننا نقدروا نحددوا البريميتيف. دونك البريميتيف ديال u prime de x sur i de x هي شنو؟ هي ln ديال لا فالور ابسولي دو i de x صافي. دونك البريميتيف ديال u prime de x على u de x هي ln ديال لا فالور ابسولي ديال u de x. دونك اشنا هي u de x في هذه الحاله؟ هي 1 plus ln de x. دونك اشنا هي البريميتيف ديال 1 plus ln de x prime sur 1 plus ln de x en appliquant cette propriété là غادي تكون هي ln ديال لا فالور ابسولي دو 1 plus ln de x صافي. دونك البريميتيف ديال هذه هي ln ديال لا فالور ابسولي دو 1 plus ln de x صافي مزيان. بيان سور من 1 غادي من 1 حتى ل 2 صافي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ln لا فالور ابسولي دو 1 plus ln ديال 2 صافي موان ln ديال 1 plus ln ديال لا فالور ابسولي دو 1 صافي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ln ديال شنو؟ دونك هذا بوزيتيف دونك نقدروا نحيدو لا فالور ابسولو. دونك غادي يعطينا ln ديال 1 بلس ln دو 2 موان ln ديال 1 دونك هذا نقدروا نحيدو لا فالور ابسولو باسكو هذا بوزيتيف بلس ln دو 1 اللي هي صفر صافي. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ln ديال 1 بلس ln دو 2 ياك موان ln دو 1 هادي هي ln دو 1. دونك ln دو 1 هي صفر دونك غادي تمشي دونك غادي تبقى لك ln دو 1 بلس ln دو 2 موان ln دو 1 كيما قلنا هي صفر. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا ln دو 1 بلس ln دو 2. دونك فينالمون لقينا بلي لانتيغرال
21 اللي كنقلبو عليه سوالينا هو ln دو 1 بلس ln دو 2 سالينا. ندوزو دابا لانتيغرال نيميرو 22 هو لانتيغرال الاخير في هاد التمرين. دونك عندنا لانتيغرال نيميرو 22. دونك عطاونا سيدي l'intégral de 0 jusqu'à pi sur 4 ديال tangente au carré ديال x صافي. اوكي مزيان. دونك dx صافي. دونك حنا كنعرفو بانه لا بريميتيف ديال tangente au carré x اشنا هي، او لا tangente x الكل استثناء، يعني tangente au carré x البريميتيف ديالها شنا هي. دونك البريميتيف ديال tangente au carré x هي 1 sur cos au carré x. متفقين؟ دونك البريميتيف ديال tangente au carré x هي 1 sur cos au carré x صافي مزيان. دونك اشنا هي البريميتيف ديال هادي؟ دونك البريميتيف ديال هادي بكل بساطه هي 1 sur cos au carré x بكل بساطه صافي. من غاديه منياش باردون جو ميكسكوز. دونك هنايا عندي واحد الخطا، هنايا ماشي هي هادي، جو ميكسكوز بزاف باسكو هادي ماشي هي البريميتيف ديالها. دونك البريميتيف ديال طونجونت او كاري اكس ماشي هي 1 سور كوس او كاري اكس صافي، ماشي هي هادي. صافي دونك ماشي هي هادي. دونك غادي نشوفو شي طريقه اخرى. دونك هادي خطا، كنتمناو انكم تضربوا عليها وسمحوا لي بزاف على هاد الغلط هذا، سمحوا لي بزاف. دونك هادي شنو كتساوي؟ نقدروا نكتبوها على هاد الشكل لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4. دونك طونجونت اكس هي سين اكس على الكوسينوس ديال اكس لو طون او كاري بيان سور دي اكس ياك. دونك هادشي شحال كيساوي لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4 ديال نفرقوا على هادو او كاري. دونك سينوس او كاري اكس سور كوس او كاري اكس ياك دي اكس. دونك هادشي شنو كيساوي؟ لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4. دونك شوف سينوس او كاري اكس شنو هي؟ قلنا هي 1 موان كوس او كاري اكس صافي. لا قلنا على تكلمنا عليها، ها هي ما لاحظتوهاش هنايا، سمحوا لي عافاكم ما لاحظتوهاش هنايا، سمحوا لي نقلبوا عليها فين حطينا هذيك، ها هي ما لاحظتوهاش هنايا. ها انتوما سين او كاري اكس بلس كوس او كاري اكس هي 1. دونك سين او كاري اكس هي 1 موان كوس او كاري اكس صافي. دونك سين او كاري اكس هي شحال؟ هي 1 موان كوس او كاري اكس سور كوس او كاري اكس صافي مزيان. دونك دي اكس ياك. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ كيعطينا لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4 ديال 1 سور كوس او كاري اكس ياك موان كوس او كاري اكس سور كوس او كاري اكس صافي مزيان. دي اكس بيان سور صافي. كنتمناو انكم تعذروني على هذا الغلط اللي فات، سمحوا لي بزاف انا راه غير تلفتو صافي، سمحوا لي عادي ان الانسان يوقع في الخطا صافي. دونك عندنا لانتيغرال 0 حتى بي سور 4 ديال 1 سور كوس او كاري اكس ياك نخليوها كيما هي موان كوس او كاري اكس على كوس او كاري اكس هي 1 صافي دي اكس. دونك نفرقوا لانتيغرال على هادو. دونك بيان سور غادي نطبقوا هاد لا بروبريتي هادي صافي. دونك غادي يعطينا لانتيغرال من 0 حتى بي سور 4 ديال شنو؟ ديال 1 سور كوس او كاري اكس دي اكس موان اولا بلس لانتيغرال دو 0 جوسكا بي سور 4 ديال موان 1 دي اكس صافي. دونك هادشي شنو كيعطينا؟ دونك البريميتيف ديال هادي كنعرفوها صراحه. دونك البريميتيف ديال 1 سور كوس او كاري اكس اشنا هي زيد وي هي طونجونت او كاري اكس صحيح. دونك طونجونت او كاري اكس هي البريميتيف ديال 1 سور كوس او كاري اكس صافي مزيان. تقدر دير كاع على هادي الاشتراك وتلقى من بعد 1 سور كوس او كاري اكس صافي مزيان. دونك البريميتيف ديال هادي كنعرفوها هي طونجونت او كاري اكس ياك من غاديه من 0 حتى بي سور 4 صافي بلس لانتيغرال. دونك البريميتيف ديال واحد الكونستونت هي ديك الكونستونت فوا اكس. دونك البريميتيف ديال موان 1 هي موان 1 فوا اكس اللي هي موان اكس صافي غاديه من 0 حتى بي سور 4.
دونك بقينا على الحساب. دونك هادشي كيساوي هادي تعطينا طونجونت بي سور 4 الكل أس 2 ناقص طونجونت ديال 0 الكل أس 2 زائد ناقص بي على 4 اتونسيون ناقص صفر صافي اللي هي صفر نيت. دونك ناقص صفر هي صفر. دونك هادشي شنو غادي يعطينا طونجونت بي سور 4 هي 1. دونك غادي تعطينا 1 او كاري موان طونجونت ديال 0 هي شحال؟ دونك طونجونت ديال 0 هي صفر. دونك غادي تعطينا صفر او كاري ناقص. دونك غادي تعطينا ناقص بي على 4 مع هاد الزايد غتولي ناقص بي على 4. دونك في الاخير خرجت لينا لانتيغرال نيميرو 22 كيساوي هو 1 موان بي سور 4. دونك سالينا التمرين. كنتمنى انني ما نكونش طولت عليكم. الله يوفق الجميع. سمحوا لينا الا كنت درنا شي غلط ولكن الحمد لله راه صلحناه. كنتمنوا انكم تعذروني عليه باسكو بعد خطرات الانسان تيتلف. دونك با دو بروبليم المات هكا داير داكوغ. ضروري الانسان مره ما يتلف ولكن ماشي عيب ان الانسان يخطا ولكن العيب هو ان الانسان ما يستدركش الخطا ديالو انه ما يستفدش من الاخطاء ديالو صافي. دونك سالينا التمرين. الله يوفق الجميع. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم لينا. ان شاء الله راني غادي نكمل معاكم. راني ما عمرني ما غادي نخليكم ما عمرني ما غادي نفرط فيكم الا الا طرات شي حاجه ليا الا الا مات او لا الدوري ديال القناه. فهاد جوج الحالات هما اللي غادي يخلوني انني ما نلوحش باقي الفيديوهات. الا شفتوني تعطلت راه بسبب الظروف داكوغ. وكنحاول انني ما نتعطلش واحد المده طويله صافي. شكرا لكم بزاف. نتلاقاو ان شاء الله في ليكزارسيس نيميرو 2 من لو كور ديال كالكولاتيغراد. شكرا لكم. الى اللقاء في فيديو قادم باذن الله.